سلام، اليوم نشارك معكم روتين العناية ببشرتي الصباحي. اول حاجة نغسل فمية ونمضمض فمي بهذا الغسول، جاي حار وريحته ريحة نعناع، يعطي واحد الانتعاش روعة. حاليا قاعدة نستخدم في صابون حليب الماعز من شركة ابو سعد، راهو بزاف عاجبني ومساعدني. اما كي نحس بشرتي تعبانة وفيها قشور نستعمل هذا المقشر تاع ديرماكتيف، ماشي كل يوم، من مرتين لثلاث مرات في الاسبوع. يزيل الجلد الميت ويخلي البشرة تبان بزاف بزاف منتعشه ورطبه. ما نستعملوش برك لبشرتي، نستعملو تاني ليديا، ونتيجة تاعو روعه في ازالة القشور من اليدين وازالة الاسوداد. المكونات الاساسية تاعو خلاصة بذور التوت البري، أملاح البحر، وزيت بذور العنب. هذه المكونات تعمل على تنشيط البشرة وسد المسام، تخلي البشرة مشرقة وناعمة. أهم حاجة عجبتني فيه أنه بدون بارابين وبدون ملونات. سعة 150 ملي وصناعة جزائرية بترخيص بريطاني بسعر 50,000 فقط. بل أفضل خيار إذا كنت حابة تتخلصي من القشور المزعجة في البشرة. أما بالنسبة لل skin care فخليتها لكم الفيديو منفصل. خليلي رأيك في التعليقات إذا جربتي هذا المقشر من قبل.